السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله قررت انني شحال من مرة كندير لكم دروس بالتطبيق وبكل شيء، لكن مع ذلك ما كديروش الدرس هو هذاك، واخا كتشوفوا الدرس كتبغيو تطبقوه ما كتجيبوهش هو هذاك. فقلت شنو غادي ندير؟ ارى نشرح لهم بالورقة والستيلو، ممكن هاد الصيغة هذه او هاد الطريقة الجديدة تنفع معكم. كل واحد والفهم ديالو، كل واحد على حسب الادراك ديالو. فاليوم ان شاء الله غادي نشرح لكم شنو غادي نشرح لكم؟ درس ورده بالبريد، ورده بالبريد. هذا هو ستيلو اللي لقيت، المرة الجاية ان شاء الله نشوف شي ستيلو اخر. المهم ما عليناش. ورده بالبريد فشنو كنديروا؟ القاعدة دائما كنقولها لكم بالشرح بفمي وكل شيء وبالتطبيق وكل شيء، لكن مازال ما استصغتوش الفكرة. انا غادي نوريكم. كنديروا مثلا جوج دويدات صغيورين او ثلاثة اللي بغيتي، كيكونوا غير صغار. شنو هي القاعدة؟ كنقول لكم هاد البلاصة هادي عندها النصف ديالها، اعتبروا مثلا هادي واحد الدائرة النص ديالها هو هذا، نص حتى النص. كنقول لكم دائما نصف دائرة. ها نتوما هنا نديروا واحد الوحدة هنا، ياك؟ شنو غنديروا تاني؟ النصف ديال هادي لهنا، هنا غادي نلعبوا بحال الا عندنا واحد نصف دائرة، بحال الا عندنا واحد نصف دائرة ها هي، ياك؟ وكنشدوها كنهزوها وكنبداو نطراسيو بها، يعني عبارة واحد. تاني نص دائرة هنا، ناخذوا هاد نصف دائرة ونديروها تاني هنا، دخلات لينا هنا، عاوتاني هادي هنا، عاوتاني هادي هنا، عاوتاني هادي. المهم كنبقاو ندورو من النصف ديالها لهنا، النصف ديالها لهنا، النصف ديالها، يعني كتشدو عبار واحد. النص هو هذا، نصف دائرة، النص هو هذا. واخا كيبان لكم هذا الفراغ هنا كبير، كيبان لكم هذا الفراغ هنا كبير، لكن راه غير بستيلو فقط. اما فاش كنكونوا نخدموا الغرز راه كنقربوا، كنحطوا مثلا هادي اللي كتشوفيها هنا دخلات هنا، هي في الواقع او في الخدمة كتدخل تحت هاد البريده هادي، هادي كتكون طالعه منفوخه وكندخلوها لتحت، كندخلوا البريده لتحت منها، كتحط تحتها هنا، كتحط لتحت صافي. ناخذ عاوتاني النص تاع هادي، غادي تجي النص ديالها هنا عاوتاني تحت منها هنا، عاوتاني هاد النص هنا، حتى كنساليو الدورة ديالنا. فكان هذا هو الدرس ديال ورده بالبريد. كنتمنى شي وحده تشوف هذا الفيديو هذا، الا استفدت منه وطبقاته وعطى نتيجة تكتب الشهادة ديالها في التعليق، ما تمشيش مرور الكرام، تكتب الشهادة ديالها في التعليق، منها حنايا نعرفوا واش نكملوا بهذه الطريقة، نعاونوا بها، ماشي غنكملوا بها حنا الدروس درناهم، غير نعاونوا بها حتى هي، او لما ما لايقاش ما نعاودوش نديروها. تبارك الله عليكم.